محمد، مساء الخير. كيف هي الأجواء قبل انطلاق هذه الودية؟ مساء الخير عمر، مساء الخير لضيفك جبير بيا، مساء الخير لكل المشاهدين الكرام. بالفعل هنا في ملعب سان دوني الذي يحتضن ايضا نهائيات كأس اوروبا 2016. الكل ينتظر هذه المباراة، مباراة المنتخب الفرنسي ومنتخب المانيا، والتي تجري تحت شعار الاجراءات الامنيه المشدده. ذلك على ان منذ امس والاجراءات امنيه بشكل كبير حول الملعب، حول ايضا مقر اقامه المنتخبين، وخاصه ان المنتخب الالماني اليوم حيث ان السلطات الفرنسيه تلقت انذار بوجود قنبله في مقر اقامه المنتخب الالماني، مما اضطر المنتخب الالماني الى الخروج صحبه ساكني احد الفنادق في الدائره 17 هنا في باريس، على اساس ان تعطى الاهميه للامور الامنيه. وبذلك خرج كل الوفد الالماني بالاضافه الى كل قاطني الفندق الى الخارج، وبذلك جواكيم لوف المدرب ارتأى ان يذهب بفريقه الى احد المطاعم، وبالتالي فاصبح الان التهيئ فشيئا ما طاغي عليه الهاجس الامني، فمحيط الملعب كله فهو اجراءات امنيه جدا مشدده، والكل يرجعون الى نهايه كاس العالم 98 وما خلفته الاحداث التي شهدتها فرنسا خاصه من قبل الجمهور الالماني.